لو عايز تغير الجيت هاب بروفايل بتاعك من الشكل ده للشكل ده، خليك معايا وتابعني. السلام عليكم، انا اسمي احمد نجيب محمود. النهارده في حلقه جديده هنتعلم ازاي نغير ونحدد شكل البروفايل بتاعنا على الجيت هاب. طبعا شكل البروفايل مهم جدا، بحيث لما شركه تيجي تدخل عندك على البروفايل بتاعك عشان تشوف المشاريع اللي انت عملتها قبل كده يكون شكلها حلو. طبعا الانطباع الاولي اي شيء في الدنيا هو اهم حاجه، عشان كده اي شركه تيجي تخش عندنا على الجيت هاب لازم يكون انطباعها الاولي اللي احنا شكلنا منظم وشكل المشاريع بتاعتنا منظمه، وده هيبان من شكل البروفايل جدا. الحاجات دي ممكن تكون بسيطه لكن هي اكيد بتفرق. مش عايزين نطول في الكلام كتير، اعمل لايك دلوقتي في الفيديو ده وسبسكرايب للشانل بتاعتنا على اليوتيوب، وكمان لايك لصفحتنا على الفيسبوك. وتعالوا بسرعه نخش نبدا الحلقه. اول حاجه هنفتح جيت هاب بروفايل ريدمي جنريتور تول. يعني هو مديك سيمبل كده داتا تدخلها مثلا زي التايتل او السب تايتل، وكمان حاطط لك شويه ايقونات. طبعا الايقونات دي انت ممكن ان انت تغيرها بعد كده وتجيب ايقونات تانية. لو انتم شايفين مثلا تكتب اي داتا هنا، مثلا اسمك، هتكتب كمان السب تايتل بتاعك، تكتب برضو شويه معلومات. طبعا ممكن تشيل التايتل ده وتحط انت التايتل الجديد، مش مشكله، بس اهم حاجه ايه؟ اهم حاجه انت تملى داتا يعني. تمام. طبعا دي تول اوليه. في كمان هنا كمان ايقونات ممكن نستخدمها. طبعا كل اللينكات دي هتلاقي انا حاططها في الديسكريبشن بالترتيب. دي طبعا تول جديده، دي طبعا ايقونه مثلا اف عايزين نحطها، نحطها عندنا ونحط جنبها تكست ايا كان. بعد كده تنزل على السكيلز وتختار السكيلز، كل السكيلز انت عارفها سواء اشتغلت بيها او سواء عارفها معلومات عامه، اي سكيلز انت عارفها اختارها. طبعا الديفلوبمنت والموبايل والداتابيزز، كل السكيل والانفايرمنتس او الفريم وركس انت اشتغلت بيها اختار. هنيجي هنا لجزء السوشيال ميديا، حط رابط او اليوزر نيمز او الاي ديز بتاع السوشيال ميديا بتاعتك بناء على الاضافات اللي انت هتحددها. يعني مثلا في اضافات هنختارها هنا هنحتاج ان احنا نحط معاها الجيت هاب يوزر نيم. مثلا لو اخترنا اضافه الفيستور كاونت بادجت نحتاج نحط الجيت هاب يوزر نيم بتاعنا. كمان كذلك التويتر هنحتاج نحط اليوزر نيم بتاع تويتر، وهكذا يعني. تمام. طبعا حكايه بسيطه خالص. في كمان ممكن نختار هنا في هنا طبعا بقول لك ريكوايرد، ان الحاجات دي ريكوايرد ان انت تختار. طبعا في اضافات كتير هنا. ممكن نختار شكل كاردز كده للستيتس بتاعتنا على الجيت هاب بناء. طبعا هو يعني في اي اي كده هم بيستخدموها، بيجوا عن طريق التحليلات بتاعتنا على الجيت هاب ويعرضوها بشكل حلو جدا. طبعا دي كاردات اوليه. في تولز ان احنا لسه نستخدمها دلوقتي بتدي كاردات شكلها روعه جدا واحسن من دي بكتير. هنا طبعا ممكن انت لو عندك باك اب قديم ممكن تعدي عليه. هنيجي هنا ندوس على طبعا نحط الجيت هاب برو اليوزر نيم، بعد كده ندوس على جنريت. ده شكل الكود بتاعنا اللي هو مديهولنا، ممكن نحمله او طبعا ندون باك اب عندنا، وده الريفيو بتاعه، ودي شكل الكاردز بتاعتنا اللي هو اداها لنا. هنيجي دلوقتي نحمله وناخد نسخه معانا على الجهاز بتاعنا، عشان بعد كده الخطوه الجايه هنعرف ازاي ان احنا نضيفه على الجيت هاب ونطبقه على الجيت هاب بتاعتنا. اول حاجه هتروح على كرييت نيو ريبوزيتوري، وكريت ريبوزيتوري جديده بنفس اسم اليوزر نيم بتاع الاكونت بتاعك، لازم ده ضروري. اوكي. بعد كده نخليها بابليك، كمان تخليها اد ريدمي فايل. بعد كده تعمل كرييت ريبوزيتوري، هيديك هنا ريدمي فايل سيمبل كده مكتوب على هاي ذير. تعال نشوف البروفايل بتاعنا اتغير ولا لا. فعلا اتغير وبقى مكتوب عليه هاي ذير. تمام. هنيجي هنا نعدل الريدمي دوت بكود انا كنت مجهزه قبل كده، يعني بروفايل خاص بي انا هاخده كله كوبي كده. اجي هنا على الريدمي فايل اعمل بيست، وبعد كده اعمل سيف تشينج، وبعد كده شكل البروفايل بتاعي. تعال نشوف او كده شكل البروفايل بتاعي اتطبق. في ريبوزيتوري حلوه جدا على الجيت هاب، عليها اكتر من 300 تمبلت بتوع ناس عملوا ريدمي فايلز قبل كده او ريدمي بروفايلز قبل كده وحاطينها في ريبوزيتوري واحده. ممكن تعمل هنا ريفيو، تنزل تختار اي واحده تعمل لها ريفيو وتشوف الكود بتاعها، او تحمل الريبوزيتوري كلها عندك ونفتحها عن طريق الفي اس كود. انا حملتها عندي قبل كده اهيت وفتحها عن طريق الفي اس كود. وفي اضافه مهمه جدا عشان تقدر تفتح الاكواد دي وتعدل عليها او تشوفها ريفيو لايف، تعدل وتشوف على طول بدل ما تفتح كل واحد في البراوزر في مره مختلفه. لا، هتيجي تنزل اكستنشن هنا اسمها مارك داون بريفيو ديسك اكستنشن خاصه بالفي اس كود، هتنزلها وجاست بس انت تفتح اي فايل ورايت كليك وتعمل لها ريفيو، وهتشوف على طول لايف. تقدر بقى تفتح كذا ملف وتشوف التمبلت كلها وتاخد منها افكار وتاخد منها الحاجات اللي انت عايزها. ممكن تاخد تمبلت معينه انت عايزها تعدل عليها كلها وتقول خلاص التمبلت بتاعتي، وتروح تحطها على الريبوزيتوري بتاعتك على الجيت هاب.
شايفين الكتابه اللي هي بتتغير فوق دي؟ ده انا عاملها بتول، هي بتتكرر تلقائي. طبعا هي ادي التول اهي، بتحط كل التايتل اللي انت عايزها او كل اللاينز اللي انت عايزها تبدل مع بعضها كتكست، وفي هنا ستايل ممكن تعدل ما بينها براحتك مفيش مشكله. بعد كده تاخد الكود اللي هو اداهولك وتروح على الجيت هاب على البروفايل بتاعك تضيفه وتشوف الشكل بتاعه بقى عامل ازاي. ممكن تغير الكتابه عن طريق كوير سترينج من اليو ار ال الخاص بالاي بايز نفسها. تعالى بقى نشوف الكاردز اللي انا عملتها ازاي، اللي هي السامري كاردز دي والستيتس والحاجات دي كلها. في زول مخصصه للكلام ده. هي دي التول، مش قصدي بس تحط اليوزر نيم وتختار اي شكل انت عايزه، تمام، وتشوف شكل مناسب ليك. بعد كده تاخد الكود بتاعه وجاست برضه تروح انت تضيفه على البروفايل بتاعك اللي انت هتعمل في ايديت، وتشوف الشكل بتاعه عجبك تمام اعتمده، وما عجبكش شوف سيمبل تاني او شكل تاني. كمان دي تول جديده بتقدم الستيتس بشكل مختلف، ممكن تستخدمها برضه، ممكن تدمج كله مع بعضه. طبعا اعمل اللي انت عايزه كاستم زي ما انت عايز. دي هنا بتدوس بس انت تاخد الكود بتاعها، وفي هنا ارجيومنت كتير جدا تقدر تعدل التكست كولر او التكست او التايتل كولر او اي شيء تعدله عن طريق ارجيومنت اللي انت هتحطها از كوير سترينج في اليو ار ال وبس وخلاص. عجبتك تمام، ما عجبتكش برضه جرب لحد ما توصل لشكل معين انت عايزه. دي اخر تول معانا بتقدم لنا اشكال مختلفه للستيت، برضو نفس القصه بالظبط. اليوزر نيم بتاعك تضيفه وتظبط الستايل، تاخد الكود بتاعه تحطه في الريدمي فايل بتاعك. كده الحلقه خلصت، يا رب تكونوا استفدتوا بجد منها. ما تنسوش تعملوا جيت هاب بروفايل يكون شكله رائع. ما تنسوش كمان تعمل لايك للفيديو ده على اليوتيوب او على الفيسبوك لو انت بتتفرج على الفيسبوك، وتعمل لايك لصفحتنا على الفيسبوك وسبسكرايب للشبكه بتاعتنا على اليوتيوب.